كابتن انور مساء الخير. مساء الفل. هارد لك يعني، وحضرتك اديت مباراه على المستوى التكتيكي بشكل جيد وبشكل رائع، ولكن حضرتك يعني تشوف ازاي النهارده اداء النادي المصري امام بتروجيت؟ الحمد لله، وفي نفس الوقت انا بقول برضو لا، احنا ممكن ادائنا يكون احسن من كده كتير قوي، وفي برضو التوفيق كان غايب خاصه في اخر يعني 20 دقيقه. يمكن كوره في القايم وجات لهم هم كوره في القايم اوريدي، لكن البينالتي يبقى في القايم مباراه كوره ثانيه واحنا 8 تنفار. للاسف هي دي بقى اللي عملت شورتج كتير قوي، لكن هم ما لهمش الاولاد على ادائهم وكانوا الى حد كبير معقولين، وان شاء الله يبقى في الاسبوع الجاي يكون الماتش احسن. واعتقد في بعض الناس هتعود زي احمد الشناوي، وان شاء الله يبقى في تغيير برضه في الفرقه الى حد كبير باثنين او ثلاثه ممكن يعني يصلحوا الى حد ما تم النهارده من النتيجه. وان شاء الله دي كره قدم، ممكن النهارده معاك ممكن بعد كده تفقدها، لكن لما يكون في اخر دقيقتين ودي ضربه جزاء هي دي نقدر نقول ايه ان دي يبقى في حظ عافر جدا، والحمد لله على كل شيء يعني. كابتن انور يعني خليني انا يعني حضرتك ادرى مني فنيا وتكتيكيا، ولكن يبدو ان احنا قرينا من التشكيل بتاع الشوط الاول اللي حضرتك عايز توصل لحاجه مع بتروجيت وتجبرهم على ادائك وتفرض سيطرتك على اللقاء من الاول. يعني يبدو ان حضرتك درست بتروجيت يعني جيدا وخليت محمود عبد الحكيم جنبك عشان تستغل من لياقته البدنيه في الشوط الثاني. هل الكلام ده صحيح؟ هو الى حد كبير طبعا كلام صحيح، لان محمود انا لو اتلعب من اول مباراه كان يبقى مرهق جدا، خاصه المباراه فيها جري كتير. بالظبط. والبديل كان يعني ما اقدرش اقول كويس قوي، لكن كان معقول. طبعا ما حصلش اللي انا كنت عايزه، لان حصل برضه سنه ارهاق لينا في الشوط الاولاني، من خلال انا قلت الكلام الثاني اتنفذ بالعكس خالص. ارتدادنا كان ضعيف، ولكن اول خط الظهر كانوا رجاله كويسين، الاربعه كانوا كويسين، خاصه يعني كريم واسلام ومحمود شاكر كانوا ملتزمين وكانوا كويسين قوي. يمكن قله العدد الهجومي يمكن كان مشكله في التكمله. كنت عايز العب يعني بطريقه، يمكن الشوط الاولاني الشوط الثاني ممكن استغل ايهاب، استغل محمود عبد الحكيم، استغل احد العناصر الثانيه اللي هي ممكن تكون مزوده في نص الملعب، ولكن طبعا للاسف ما تمش المراد. ولكن انا بقول دي كره قدم والحمد لله رب العالمين. كابتن انور انا بس مش عايز يعني اطول على حضرتك، بس لا عشان ماشي بس اخيرا كابتن محمود شاكر، يعني حضرتك شايف ازاي ان هو الراجل بيؤدي وهو مصاب؟ لا محمود شاكر مش مصاب. مين قال مصاب؟ لا يعني هو كان بيزك شويه في الملعب بس. لا ما خبطات ملعب ما فيش ملعب، لكن انا عمري ما انا ما لعبش واحد مصاب انا ولا. لا قصدي كابتن ان هو في اثناء اللقاء يعني اتخبط لا بس. لا ممكن بعد الماتش اللي هو اللي اصيب يمكن بدون اي اشتراكات هو اسلام. تمام. هنطمن عليه النهارده ان شاء الله باشاعه ونشوف الموقف ايه، لكن لو بفكر في اصابات كنت لعبت الشناوي النهارده كان يقدر يلعب، بس بالزبط. الشناوي لو لعب النهارده ممكن في 80% ممكن ما لاقوش بعد كده لمده شهر. وطبعا يعني كنا الى حد كبير الحمد لله حريصين شويه يعني. موفق دايما يا كابتن ان شاء الله، موفق دايما يا كابتن. شكرا نشكر حضرتك جدا. شكرا يا كابتن انور، سلام. شكرا يا كابتن.